تصدقون كل اللي قدامكم ب80,000 بس يم مسقوف الرواد. جيت اليوم للمنصور حتى اجرب منسف الاسماك البحرية وعروض المسقوف العراقي. اول شيء نختار سمكتنا. نشويها بحطب الحمضيات حتى يكون الطعم والنكهه اطيب. التمن اللي عندنا ينزل نوعين، اول شيء عندنا تمن الصياديه، وثاني شيء عندنا التمن الاحمر، واكيد متوفرة اليابسة. اول شيء نفرش الزبيد العراقي، وبعدها الفيليه المقرمش، وهاي بعد قطعتين صارن 5، وقطعتين 400 غرام كاريبي، والرابيان يمنا مقرمش وحلقوم. واحلى شيء الخبز ينزل مباشرة من التنور للطاوله. تنزل المقبلات بهاي الطريقة البغداديه المرتبة. الحمص مالتهم عالمي. اول شيء نبدي بالمسقوف العراقي، هاي مو لقمة الصياد، لان كلها تقول لقمة الصياد. بعد وين لقمة الصياد؟ بحلقة. الزبيد العراقي المتبل بتتبيلتهم الخاصة. عشاق الرابيان هنا فشين. والسمك الفيليه متقرمش ومتقلب بطريقة كلش صح. مسقوف الرواد ضيافة وخدمه وطعم طيب، اذا جربتوه انطونا رايكم. اليوم كنت بالمنصور مقابل مجوهرات ادم يم مسقوف الرواد، بحري ونهري، مطعم الاسماك الوحيد المفتوح على مدى 24 ساعة.